السلام عليكم. كما رانا نشوفوا هذا السيد سرق واحد البقرة لواحد السيد مسكين. هذا سراق راه في الوادي ولاية برج بوعريريج. نتمنى منكم اي واحد يعرفه يعيط للشرطة. هذا سرق بقرة الواحد مسكين قليل وخاطئ. نخليكم مع الفيديو ذاك تشوفوا، خليكم مع الفيديو شوفوا نتوما partagez برك. Bon، السلام عليكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يعني نبدأ لكم الآية الكريمة لقوله تعالى: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. يعني انت يعني كي راك تشوف فيها وانا سردت لك الآية هذه، يعني يكون ربي قال كون ننزلوه على جبل رأيته خاشعا متصدع. يعني انت واش راك تشوف في قلبك؟ الرحمة والراحة من قلوبنا. يعني الوالد تاعي حياته كامل هو يلايم فيهم هذو، هذا حاشاكم، يعني حياته كامل هو يلقط الجيتات تديهم له. الكاميرا تشوف فيك يا غبي، فوق راسك، فوق راسك، اي فوق راسك. لا اله الا الله محمد رسول الله. كيما راكم شفتوا الفيديو خاوتي، كل شيء بالاثبات. والطفل في روحه ولد الشيخ هذا اللي تسرق هو اللي راه قدم الفيديو هذا، وراه ما عرفوش هذا السيد تكون سارق. ماذا بكم اللي يعرفوا ولا نتوما بارطاجوه وصلوه للعالمية، خليه يروحوا بالعباية الزرقاء هذيك. صاي خاوتي، هيا تهلاو فيه. هي.